السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا في احسن الاحوال ان شاء الله. بمناسبه رمضان اللي ما بقى ليه والو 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 يهل علينا ان شاء الله. الله يدخل علينا بالصحه والسلامه والرزق ان شاء الله، وتقاد امورنا وامور الامه الاسلاميه. بمناسبه هذا رمضان ضروري كنديروا التحضيرات الاوليه اللي كتساعدنا وكتقلل من التماره اللي كتكون عندنا في رمضان. كما شفنا في الفيديو اللي سبق مركز البرتقال، ودابا جيت باش نشارك معكم مركز الحامض اللي تا هو كيجي هائل بصراحه. الشيء هذاك من نهار صايبته معكم لا قسما بالله يوميا كنصايب منه العصير وباقي، يعني راه كدير منه حتى 10 يطرو وكثر كاع اللي كيستعمل لك من كيلو ديال البرتقال. شوفوا معايا دابا كيلو ديال الحامض شحال غيخرج لينا وشحال غنستعملوا منه، لحقاش كطيح علينا اقتصاديه وحسن من اننا نشدو حامضه كينقص التماره اليوميه وكيسهل علينا بزاف د الحوايج. عيب بحال كتخلطي سيبون، جبد 2 معالق خلطهم مع يطرو ديال الماء، طحن خلطهم مع يطرو ديال الماء، طحن معاهم فروي اللي عندك، ها هو طلع لك عصير كامل مكمول، ماشي بحال داكشي ديال سيبون داكشي اللي ماشي صحي. المهم باش ما نطولش عليكم خوتي خواتاتي، نخليكم مع المقادير. باش نخدموا هاد مركز الحامض كنحتاجوا 1 الكيلو ديال الحامض، وانتم عارفين بان الحامض دابا راه موجود، راه هو اللي كاين ماشي كتير في الثمن. وكنحتاجو نص كيلو ديال سنيده اللي كنعسلوه فيها. على بركه الله ندوزو باش نخدمو المقادير ونوريكم الطريقه ديال التحضير المبسطه جدا اللي ما غاديش تلفوا فيها وغادي تكون سهله ان شاء الله باذن الله. خليكم معايا الحبيبات ديالي. دابا باش نبداو الخدمه ديال هاد المركز هذا، اول حاجه كنبداو بها كناخذوا الحامضه وكنقيوها وكنحاولوا نديروا القشره رقيقه باش ما ندخلوش في هذا البياض هذا، حيت هذا نتوما عارفين كيمرر لينا، هذا هو المر الدخلاني، هو المر. كنحاولوا نقشروا على الشكل هذا هكا رقيق. المهم نبداو كنقشروا ونحاولوا ما ندخلوش في هذيك البيوضه، ما ناكلوهاش بالموس. هانتوما ريحه الحامض يا سلام كيفاش كتطلع، وعاد ملي عيط صايب وغادي تشوفوا الريحه كيفاش غادي تجيكم والمذاق ديال العصير كيفاش غادي يجيكم. هانتوما البنات على هذا الشكل هذا. انا غندير معكم وحيده وغادي نكمل ونرجع معكم. المهم باش نوريكم كيفاش غادي تخدموا باش ما يطلعش لكم المركز مار، حيت راه كنحيدو حتى العظومه ما كيبقاوش. المهم دابا من بعد ما حيدنا هادو كناخذ واحد الكاسرونه كنديروهم فيها، ونكملوا. دابا غادي نحيدو من الليمونه، غنحيدو من هاد البيوضه هذا، غنحيدوها اللحوها، نخليو عيل دخلاني عاوتاني. هانتوما شوفوا شحال غليظه، هانتوما شوفوا معايا شحال غليظه هذه هي اللي كتمرر لينا. حنا نحيدوها دابا، خدينا داكشي اللي خاصنا وغادي نحيدو البيض. هانتوما هذا اللي ما كنستعملوش، مركز الحامض كيجي هائل. هانتوما دابا هذا غادي نرميوه، يعني ما نستعملوش، نخليوه على جنب. المرحله الثالثه كنشدوا الحامضه كنقطعوها دوائر رقيقه باش يبان لينا، هذه كتنفعنا باش انه يبان لينا الا كان شي عظم خاصنا نحيدوه. اما كون راه كان ما كاينش العظوم راه نجيو نلفوها نيشان. هانتوما بحال دابا، هانتوما ملي درناه هو بان لينا عظيم غنحيدوه. هانتوما ها العظم الثاني كنحيدو كنرميو في الكاسرونه، خاصك ضروري تراقبي الا داز لك شي عظم كيخسر لك كلشي. هانتوما هادو
هادشي باش كنديرو هاد الطريقه هادي ديال الدوائر اللي كتبين لينا لا كان شي عضو. المهم نبداو في الحامضه الثانيه. المهم البنات غنكمل انايا هاد الحامض اللي عندي، هاد الكيلو ديال الحامض، وغادي نرجع معاكم باش ما نطولش عليكم الفيديو. خليكم معايا البنات. المهم البنات من بعد ما كملت التنقيه ديالي كما كتشوفوا معايا، شوفوا القشور هانتوما ما فيهمش هذاك الابيض. من بعد ما كملت التنقيه ديالي ديال البرتقال ديال الحامض وحيدت منه جميع العظومه اللي فيه ونقيت الجلده رقيقه بزاف وحيدت هذاك البياض لحتو، غنضيف معاهم واحد الكاس ديال الماء وغنضيفو نص كيلو ديال سكر سنيده، وغادي نحركو مزيان البنات حتى هذيك سنيده تدخل لينا مع هذاك الحامض. والله الا ريحه طالعه غزاله ديال الحامض. هانتوما نحركو مزيان من التحت حتى الفوق باش هذاك الماء ينسجم لينا مع السنيده ومع باش ما نخليوش شي حاجه ما مقيوساش. السنيده ضروري كله انسجام، نحركوه مزيان من التحت للفوق. هانتوما كنجبد من التحت. هانتوما البنات من بعد ما حركناه مزيان، هانتوما دخلت سنيده مع الماء وتعلكات، غنخليوها البنات 6 ديال السوايع. ولا كنتي ما مزروباش من الافضل تخليه ليله كامله والغد ليه عاد دوز للمرحله ديال الطياب. المهم غنخليوه على هاد الطريقه هادي واحد 6 ديال السوايع يطلق لينا هذاك الماء ديالو، نغطيوه بالسلوفان ونخليوه على جنب ونرجع معاكم من بعد 6 ديال السوايع. يلا خليكم معايا الحبيبات ديالي. انا رجعت معكم البنات من بعد واحد 6 ديال السوايع. هانتوما الليمون ديالي انا راه درت ليه السلوفان، الحامض ديالي راه درت ليه السلوفان. هانتوما كما كتشوفوا معايا راه طلق الماء بزاف. شوف هادشي باش مزيان لينا اكثر من هذاك الكاس اللي انا دايره، مزيان لينا نخليوه مده طويله. ولا قلت لكم كما قلت لكم لا كان عندكم الوقت خليوه حتى ليله كامله راه يطلق لكم الماء بزاف. شوفوا شحال ديال المياهات اللي يطلق لينا ديال الحامض. شوف دابا غندوزو البنات باش نوضعوه فوق النار، ونخليوه حتى يغلى ونحسبوا ليه ربع ساعه من بعد ما يغلى. هانتوما غنحطوه فوق النار وغنخليوه حتى يغلى. ملي يغلى غنحسبوا ربع ساعه، ملي بدا يغلى نحسبوا ربع ساعه عاد نطفيو عليه. يلا خليكم معايا. ودابا البنات هانتوما ها هو دابا ولا كيغلي. شوفوا معايا كيغلي، خليته ربع ساعه. ملي بدا كيغلي خليته ربع ساعه، ما عرفتش الريحه عطات في الدار كامله ديال الحامض. دابا البنات من بعد ما خليته خدا وقت في الغليه ديالو غادي نطفي عليه. دابايا غنطفي عليه وغنخليه حتى يبرد تماما، عاد غندوزو باش نطحنوه. ما نطحنوش وهو سخون. ودابا البنات ها هو من بعد ما برد لينا، ها انتم شوفوا اصلا هو دابا راه تعسل. من بعد ما برد لينا شوفوا السنيده شحال طلقت ديال الماء هي والحامض. من بعد ما برد لينا غناخذوا واحد الشبيكه واحد الزليفه اللي غنخرجوا منها هذاك الروح ديال الحامض، وغناخذوا المونينيكس ديالنا باش غادي نطحنوا. يلا خليكم معايا باش نطحنوا نوريكم الطريقه كيفاش كنعصروا هذا الحامض وكنخرجوا الروح ديال الحامض اللي غنبقاو نستعملوها في العصائر ديالنا. يلا خليكم معايا. المهم غناخذ المونينيكس نضيفوا ليها هذا الخليط ديال الحامض. نطحنوا شويه بشويه. هي هذيك بغا نديرو كلشي بدقه هنا وراسنا هي هذيك.
المهم دابا ودابا من بعد ما كملنا الطحين ديالنا لهاد الحامض هذا او مركز الحامض، غناخدو الشبيكه وغنبقاو نهزو شويه بشويه، نهزو شويه بشويه ونديرو في الشبكه. وحنايا كان معصوب معلقه باش يخرج لينا هذاك الروح ويبقاو هذوك الجليدات من الفوق. غنبداو بهاد الطريقه هذه كما درنا الليمون اللي تفرج في الفيديو ديال مركز البرتقال راه غادي يشوف معايا. غنبداو نضيفو شويه بشويه، حنا كنطحنو. حاولوا تعصروا بحال كتورقوا باش تخرجوا العسل. هانتوما وبعد ما سالينا العمليه ديالنا ديال التعصار هانتوما كنعزلوا هذاك التخبو حديتو هنايا، وكنعزلوا الروح ديال الحامض اللي كتجي هانتوما على هذا الشكل هذا. هانتوما هذه الروح ديال الحامض. هذه البنات راه واخا ما ديروهاش في الكونجيلاتور، خليوها غير الفوق في الثلاجه الوقت اللي بغيتو. 3 من هادو في طروط الماء وزيدوا معاهم سنيده على حسب الذوق، وتبرعي ليا بعصير الحامض. ولا بغيتي تضيفي معاه البنان، تضيفي معاه التفاح، تضيفي معاه اي حاجه عندك، ضروري تخلطي معاه اي حاجه عندك، راه كيصدق البنات غزال غزال غزال. هانتوما دابا انا غنديرو في واحد الطاسه وغنحتفظ به في الثلاجه الوقت اللي بغيتو غنخدم به. نهار نديرو الحامض، نهار الليمون، ونوعو. ومازال ان شاء الله غنعطيكم الروح ديال الفراوله وبزاف الانواع اخرين اللي غينفعوكم في هذا رمضان. وبالصحه والراحه البنات. كنتمنى هذا الفيديو تكونوا استفدتوا منه، اللي كيطلع باقل تكلفه واللي كيسهل عليكم من كيلو ديال الحامض ممكن تخرجي حتى 10 يطرو ديال العصير. نتمنى انه يعجبكم، ينال الاعجاب ديالكم، وما تبخلوش عليا بالاشتراك وجيم والمشاهده. والى اللقاء في فيديو اخر ان شاء الله. مع السلامه.